يا صباح الخير، bonjour، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم مرق شبزي. طبعا الكل يعرف شنو الخضار، راح اكتبها على القناة بعدين. شوية بصل، كتف خروف، افضل كتف خروف دايما، تحمر عندي البصل، راح اضيف لحم، ما شاء الله الكمية عودة ترى مو صغيرة يعني، بس انتوا سووا على قدكم. فلفل اسود وكركم شوي، وتحريك مستمر لين يحمر عندي اللحم. احط شوي ثوم، راس ثوم مدقوق، شوي شوي راح اضيف خضرة الشبزي. بعد عبد لما طاحت ايدي. راح احط لومي وفلفل بارد وفلفل حار وراسين ثوم. طبعا راح اسكر الجدر عشان ينزل الخضار. المرق الشبزي انا ما استعمل الحلبة نهائيا، ما احب الحلبة، بس في ناس يحبون يحطون يعني عادي. الخضرة هني راح تعطينا ماي، وبعدين راح ننشفها. عقب ما تنشف راح اصب عليه، راح احط باكيت معجون واخلطه. هم انطر شوي، بعد باقي شوية ينشف الماي، نشوف ننطر الماي شوية ينشف، تعطينا شوي لون الكراميل من تحت. بعدين اصب عليه ماي. سريعا اضافه السلق والكزبره وشبنت وخضره البصل وبقل وكرفس وبقدونس، حلبة انا مو حاطه، اللي بيحط يحط. اخر شيء بحط اللوبيا او فاصوليا الحمراء، في انواع هم اختياري. طبعا اخذ ساعة الحين ناطرهم الماي ينشف، ماي اللحم والخضره، ريحته عجيبة. نشف الماي شوي شوي، شوف حتى اللحمة صارت حمرة تهبل. شفت الخضرة وش كثرها كانت لي فوق، نزلت لي تحت. شوف نشف الماي، ايوه نشف الماي، شوفوا خلاص راح اضيف الماي. بسم الله. نحرك شوي شوي، ننطرها بعد ساعة. راح اضيف بهار قفشة على المرقة، واخر شيء يكون الفاصوليا الحمراء او اي نوع من اللي انتم تبونه من اللوبيا، اي بهار اللي تحبونه. انا احب الكاري. كل واحد على حسب مقداره ترى. راح اضيف فاصوليا الحمراء واي نوع من اللي تبونه. واخر شيء الملح. ملح، وعلى نار هادية. يعني صار عندي ساعتين ونص تقريبا. أحلى مرق شبزي مع عيش أبيض.